صباح الخير شباب على هذا الجو الجميل مع بعض أشكال الطيور اللي موجودة، حمر على تور على بصراويات، كمرليات، فضاضي، بودابيست، أشعل بسود، صفر. تحياتي للجميع، وإن شاء الله تتونسون بهاي الفيديوهات اللي دا أنزلها. طبعا سيدني استراليا، هاي مو عراق. أكيد ما راح نقدر نوصل شعراية من طيور العراق. طبعا ذني قسم من عندهم دم مال العراق، عندكم هذول الحمر. طبعا التحاجيل شباب، التحاجيل كلها دبل تحجال، بس احنا قاصيهم لان عندهم بيض وهاي الشغلات، فمن هيجي دا يكسرون البيض. وتحياتنا للجميع. هاي البصراوية، هاي لوت. شوف هاي الصفرة، هاي تحجالها شبر بس قاصيه، عندها بانك.